السلام عليكم جماعة، كي راكم دايرين؟ j'espère تكونوا غاية. انا راني غاية الحمد لله كيما راكم تشوفوا. يا هضرة جماعة، كي جاتكم الكوبا بكل صراحة، est-ce que نديروا الكاسكيطة الاسطورية ولا المهم جماعة، كيما راكم عارفين الجزائر فيها كائنات غريبة بزاف، فاهم؟ وكل فترة يخرجوا كائنات جدد bizarre اكثر من اللي قبلهم. وكيما راكم عارفين حنايا اش لازم نديروا؟ لازم نديروا réaction على هذه الكائنات. بلا ما نطولوا عليكم جماعه، رانا 98 الف ولا 99 الف، ça veut dire ما باقيش بزاف، ما باقيش. كنت partager هذا الفيديو ولا القناة complet لخالتك ولا بنت خالتك ولا مركز على اهدافها مسكين. وهاي شنو نبدو؟ هيا. ديروا abonner. وياي oui oui oui، هاي ظهري، يا ظهري. روح دور شوية مع رفقاء السوء بلا، روح دور شوية مع القيح، بالك تولي مش تتبرهج ولا مش تولي حرج. يا رباني، هذه راك ولا قلعت لها جد والديها الحلوف كاع. يا ربي تكون انت ال série التالية، هذه حبه التالية فهاد ال série تاع النوار. شو اللي هبلتني فيه تاني عندكم باش معصب راسه هنا؟ تيرارارارا، يا الجميلين يا الجميلين يا رائعين، اشتقت لكم كثير كثير كما قالوا اللبنانيين. بابا venir معانا نتعلم le français. Bonsoir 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 les filles وستار ستار، شكرا، bonjour. يا اضرب عصب راسها، كنت انا تاع potager. ما عجبني، ما عرفت لك لا تشوف لا ما عرفنا لا نتعاطفوا معاك لا نطيحوا لك لا نديروا، تلفتها لنا ونعمل. المهم دروك غير هضره غير زيادة غادي نخليك انا مور رمضان نهضروا. دروك عيش بسلام وهدوء وكاع. مور رمضان كلشي غادي نقولها لك، راه في راه قاعد مدينا شو انا صايمين وكاع. هذه هي، السلام عليكم. هي صراحة للزوج ما يضحكوش على حسب ماني نشوف، كي اللي راه يدير réaction، كي اللي راه يدير réaction، كي اللي راهم يديروا عليه réaction، راك فاهم؟ هذاك اللي كحلول يقولوا هذاك مسكين 106. والفيديو تاعنا غادي يتمحور عليه، غادي نهضروا على شحال من حاجة بصح نركزوا عليه بزاف خاطرش شفت حاجة ما عجبتنيش، فاهم؟ بين نهضر عليها. حاجة ال deuxième ضحكه تاع السيد bizarre، والحاجة ال troisième ما تعاودش دير réaction تاع هذاك اللي يضحك، هذاك العباسي زعما ايه ويضحك. وبزاف ناس مساكين عندهم PC بصح ما يعرفوش منين يطلعوا les jeux ولا خاصهم les abonnements تاع les applications كيما CapCut ولا Canva. اليوم جبت لكم خباش service خويا العزيز، اي حاجة خاصتك خويا العزيز تلقاها عنده. خاصك compte Steam فيه اكثر من 100 jeux كاين اخويا العزيز، وفيه Resident Evil 5 و 6 و 7 واللي راك باغي خويا العزيز. Resident Evil التالية تلقاها عنده. خاصك CapCut Pro باه دير بيها les vidéos بصح ما راكش عارف منين تجيبها، كاين اخويا العزيز، وب les prix ما تلقاهم عند تا واحد. و même اذا خاصك les abonnés باه تطلع compte تاعك تاع تيك توك ودير les lives، كاين اخويا، كلشي كاين، ما عندك ما تهضر. معليش انت خاطيك التصوالح، انت غير تاع Netflix، هذا ما كان خاصك مسلسلات والتصوالح كاين خويا العزيز. نقعد غير نقول لك كاين، صاي فاهم روحك. وهذا هو compte تاعهم كيما راكم تشوفوا، قريبا غادي يديروا application تاعهم وفيها تقد تبيع وتشري les comptes خويا العزيز. كيما قلت لكم la page تاعهم راهي في الوصف، روحوا عندهم وقولوا لهم جينا مع عند رينكس وغادي يتهلاو فيكم. المهم جماعة، هذا الكائن الغريب اللي خرج لنا مؤخرا في هذا رمضان اللي فات، هذا مسكين شغل خرج من العدم، ما كانش كاين، بعد خرج فجاة هكا وبتصرفات غريبة بزاف وتثير الجدل. على خاطر هذه تبارطاجها بزاف وشعب الخوف، خاطر حنايا مدارين نشوفوا واحد 106 بهيئة تاع 106، راك فاهم؟ اغلبية تاعهم تلقاهم بويدي، تلقاه داير شعره منا والالوان بصح في الحركة تاوعه والتصرفات تاوعه يدير لك كيما هاك، يدير يده كيما إيه. ما ديرش capture حبس. هذه حاجة اللي ميزاتها على باقي السونسيسات الصوصيس. انا اللي نعرف هذا الذوق المفضل تاع البودياك، فاهمني؟ والحاجة اللي خلتني ندير هذا الفيديو يعني ماشي هو خاطرش كاين بزاف كائنات كيفها قلت لكم. الحاجة اللي قلقتني بزاف الناس اللي تدعم فيه في les commentaires خويا العزيز. est-ce que شفت les commentaires ولا ما شفت؟ هذه قالت لها ايما كرشي قتلتني بالضحك بالدموع. كيف هذا الحياة يضحكك؟ كيف يضحكك؟ هذه قالت له خلوه مسكين باين فيه نيه. وكنت remarquer الاغلبية تاع les commentaires واغلبيه تاع الناس اللي تدعم فيه هما الشيرات، فاهم؟ خاطرش الاغلبية تاع الشيرات يتعاملوا بالعاطفه، ما يخدموش بال فاهم، يتعاملوا بالعاطفه بزاف. يشوفوا واحد كيما هاك يقولوا oh cute، هذا باين باللي نيه مسكين. بصح كون جيت تخمم انت راك تدعم في واحد 106، على بالك راك تدعم فيه 106، وفي نفس الوقت يقولوا اعوذ بالله من قوم لوط، انت تدعم فيه. حبس على بالك شغل الشيطان تتلف له كي يشوف انت تكره قوم لوط وفي نفس الوقت راك تدعم فيه. كما قلت لكم اغلبية تاع les commentaires تلقاهم شيرات، وهاد الحاجة ماهيش اول مرة تصراك، فاهم؟ صارت مع عند شحال من واحد يدير les vidéos في حركات شويه، فاهم؟ فيه شوية ملح. كنت تدخل في les commentaires تاعو تلقى غير شيرتهم يدعموا فيه، ما كاش شير مكومونتي، غير شيرات يضحكوا له، ها ضحك دير ضحك، malgré هو شير، بصح les commentaires كاين غير شيرات، 100% شيرات، ما كاش شير. والسبب راجع بكل بساطه، السيد راه يدير كيما شيرات، تلقاه يدير حجاب، تلقاه يدير التصرفات تاع الشيرات كيما ها كيما ما على باليش. اشهرهم اميغو. اميغو كنت تدخل les vidéos تاعو قدم قبل ما تصير ديك الحادثة تاع المخدة الحمراء، تلقى غير شيرات مكومونتي له ويضحكوا له. حتى الان الناس يتبع فيه راهم يضحكوا له، واللي راهم يضحكوا له غير شيرات. يا غير عباك شيرات اليوم يتبعوا فيها دروك حاليا سيو فطنوا برك، عباك راكم تتبعوا كائنات كيما هاك سيو فطنوا، خاطر راه كاين بزاف عباد اشباه الرجال نعيطوا لهم ذكور كي شغل يتونوا دور المراة، بصح يعرفوا يخدموا دور المراة اكثر من المراة نفسها. سيدي يدير واحد التصرفات تحسب، فهمت؟ توسوس له، يهضر بواحد la voix البد يكون يشوفك. تسمى العامل الرئيسي والحاجة الاساسية اللي خلت هاد العباد والكائنات هادو يخرجوا وينشهروا اكثر هما الشيرات هذه. بكل صراحة اجي عندي تزعفي تقولي لي لا كي شيرات شاك. وحي ما لبس حجر تيشيرت. هيا مهم قارعي قارعي تقول شيء، قارعي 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 جارتي، تبعيني تبعيني. واي المهم الحلوين، انا حين ابغي نطلع، انا جارتي بغي تطلعني وقلت نطلع. الحلوين الجميل الرائع، صافي حيت تبعوني الى البيت الجميل. شكرا اي bye. Bon جماعه، سمحوا لي للمنظر اللي شفتوه دروك، زعما est-ce que بنادم كيما هاك تقد تشفق عليه؟ لا لا والله sérieux، شيرات اللي راكم تدافعوا عليه خدموا غير عقولكم غير شويه، 1%. Est-ce que تستحق تدافع على بنادم كيما هاك وطيح لي انا؟ وهاد الفيديو دايرة بالعاني، فاهمني؟ ما كان شارته ني والو، السيد كان وحده وكانوا يصوروا فيه ودايره بالعاني باش الناس في les commentaires يجوا ويقعدوا يهضروا عليه وكاع، ونجحت الخطة تاعه وهذا الفيديو هو اللي شهره. تسمى جماعة سيو خدموا عقولكم، مانيش فاهم انا راني عايش مع حمقى كاع كيما هاك ولا شا. مانيش نعمم، كاين ناس صح عندهم عقول ويخموا، كاين شيرات صح يخموا بعقولهم، بصح الاغلبية راهم يدعموا الخنزك، فاهم؟ اقولها لهم قولها لهم. يا الحلوين يا الجميلين يا رائعين. كما شفتوا في هذا الفيديو شاشرة يدعموا فيه، شاشرة ياو حبس حبس، شاشرة راهم يدعموا فيه، ماشي شيرات هاد الخطرة، غير شاشرة راهم يدعموا فيه، يجوا عندها يتصوروا معاه، dédicace dédicace، قلنا يا حلوين، قول سيد كي يشوف منظر كيما هاك يحسب روحه راه في طريق شابة وراه في طريق الصح، ايوا ويزيد يكمل فيه. وشعبنا المرنة كيقعد غير يدعم في الخنز، يقعدوا يدعموا في الخنز، شبين نقول لكم. ولازم تتوقعوا ثاني منا على فترة هكا 5 شهور ولا 6 يزيد يخرج لكم كائن جديد، فاهم؟ كيما هذاك الكائن الغريب ثاني تاع ما عندكش، هذاك ثاني شغل ما نهضروش عليه، خاطرش ما تعرفش مين تبدا تهضر على الشكل ولا تهضر على اللبسة ولا تهضر على الهضرة ولا شبي تهضر عليه. انا سمعت واحد الهضرة يدور عليه يقول لك باللي هذا كان في اسبانيا ودير فاهم حاجة مع غوريانه صغيرة وفاهم وطردوه من اسبانيا، من بعد ولا لوهران وبدا يطلق في هذيك الهضرة تاع ما عندكش بوندا بوندا agressive. ما عندك اي سيدي شكلاوه. إيه كيف جماعة صار لها كيما كيدر قد وصار لها كيما تيري ولي ترند، شغل ترند ويفوتك، فاهم؟ تجي فترة والناس ينسوه ما يولوش يقولوها كاع، تولي غامضة. بوندا agressive. كيما شفتوا هنايا بوندا agressive ما عندكش، تحسب رانا نتفرجوا في ناسيونال جيوغرافي ماشي تيك توك، فاهم؟ كائنات غريبة جدا وحيوانات خطيرة عندها اشكال bizarre صراحة. المهم جماعة كيما قلت لكم وصلوا لنا 100K، ما باقيش بزاف، شو بارطاجي الفيديو مع خالتك ولا جداتك وقولوا لي في commentaire est-ce que بشعري كيما هاك مليحة ولا نديروا كاسكيطاك، فاهم؟ ردوا الكاسكيطة ونلتقي في مقطع جاي باذن الله، وصمايكم مع.